براء الجروندي. اش نقول لك لاعب كرة القدم مدرب، لان باش نلقاو مدرب في لاج ديال 20 طون هنا في المغرب راه ما كاينش، ما عندناش شي مدرب عنده 20 عام. براء الجروندي، مرحبا بك في موقع الميادين. مرحبا، السلام عليكم. براء الجروندي، القصه ديالك مع كرة القدم بعدا كيفاش مارستي كرة ديال القدم؟ كيفاش كان البدايه ديالك؟ السلام عليكم، كنشكر بعدا الاستضافه ديالكم ياك، كنشكر بحال هاد لي زانترفيو ديالكم اللي كتشجعوا بهم هاد لي جينيراسيون هادو اللي جايين. وكنقول لك انا في كرة القدم دخل مواليد ديال لا سي اس اس. شحال كان السن ديالك؟ عندي السن كيتراوح ما بين 7 سنين 8 سنين بحال هكا. اذا بديتي في الصغر ديال فريق ديال الضمان الاجتماعي. الضمان الاجتماعي بالضبط. عرفتها مينيم ا ومينيم بي، موراها دزت ديريكتومون ليكول ديال الوداد، عرفت هي مينيم ا، كملت من ا ديالي. شكون هما المؤطرين فريق الوداد اللي اثروك انت في ديك اللحظه، الا باقي عاقل على شي اسم؟ ما بقيتش عاقل بالضبط على الاسماء، ولكن كنعقل على واحد السيد كانوا كيقولوا لي شليحه، ما عرفتش انا. شليحه نيتو حبيب. نيتو ما حبيب. عقلتش عليا. داك راه احسن، كان احسن لاعب في فريق الوداد. نعم. داك اللي كيقولوا لي شليحه. المهم درجت في فريق الرجاء. وجيتي عاوتاني الرجاء مع من؟ شكون المؤطرين اللي اثروك؟ القاضي. شكون اللي كان مأطرك ديك الساعه؟ كان كيأطرني السي ما عقلتش على اسمي بكاري. بالضبط. ماشي البكاري لا. بكاري كان في الجونيور. كان كيأطرني السي عبد الله شي حاجه ما عرفتش. عبد الله حموش. عبد الله حموش، نعم، هذا مؤطر فريق الرجاء. عبد الله حموش. أطرني عبد الله حموش، لعبت في الرجاء كاضي ياك، لعبت معاهم البطوله، كنا درنا مجهودات مزيانين. كنت في نصف ديال البطوله خديت الكابيتان وكملت بها حتى لا فان دو لا سيزون. دازت بون اكسبيريونس كون كادي، وراه ديريكتومون لعبت في ارسنال ماروك. كانوا جاو يديروا الاكاديمي ديال ارسنال. الاكاديمي ديال ارسنال في ماروك. وفي الاكاديمي كنت لعبت جونيور. بديت معاهم. كنا كنديرو دي سي كوم ان سونتر فورماسيون كانوا كيفورميو براء، كيفاش جاتك الفكره انك تنتقل مباشره الى التدريب وانت في هذا السن؟ ربما تكون انت دابا عندك 20 عام، 92 تقريبا 22 عام اذا بديت التدريب. انا فاش لعبت مع ارسنال كنت جيت ان بون جوور، و ميم طون كنت كنعاون لي زونترينور في لا تراديكسيون، باسكو اون افي دي زونترينور كي بارل اونغلي وكاينين الناس مغاربه. دونك il faut un assistant coach qui traduit en français et en arabe de temps en temps. كنت كنعاون في لا تراديكسيون، وخدمت مع دي زونترينور de qualité, des entraîneurs comme Achou Bonson ou Maz Karim. هادو كانوا جاو من انجلترا. عندهم دي ليسونس برو بروفيسيونيل. تعلمت منهم شويه الكوتشين ياك، وبديت كناخذ دي زيدي. وراه ديريكتومون كوم اسيستون كوتش بديت انا كنعطي دي زيدي او تيغان، بحال هكا كنقول لا هادي خصها تكون بهاد لا مانيير هادي. فوالا كنعطي وجهة الرأي ديالي. جيت انتريسي، كملت في اللعب ديال الكرة، بديت شوفنو اون انجلتير وداكشي. فاش لعبت داك اللي تشوفنو في انجلتير كانت عندي الفرصة، دونك عندي لو فيزا اوكي. لو فيزا اوكي باش نمشي نقرا التدريب تما. مشيت دوزت ليفل 1 de la Fédération anglaise du football. خديت هاد الدبلوم باش قلت غادي نخليه. انا كنلعب غادي الدبلوم عندك دابا؟ عندي الدبلوم. شوفوا باش المستمعين يعرفوا، يعني حنا ما تنتكلموش من فراغ، حنا تنهضروا بوثائق. فوالا
ليفل 1 award in coaching football UAC راجغوندي وراء جيران. l'Angleterre la signature ديال توني دالمور c'est le directeur ديال FA انجلترا ياكو هاد لو ديبلوم هذا هو اللي يعطيني فكره باش نبدا في هذا الميدان ديال التدريب. دونك عندي واحد ليكسبيريونس ديال 4 ans دابا. بديت في 17 عام تدريب. بديت كوم ترانسليتور كوم ان ترادكتور et puis assistant coach et là je suis comme un coach التدريب. خدمت مع مدربين تقريبا شي 20 مدرب. دونك خديت بزاف ديال لي زيدي ديال المدربين وحاولت نخرج ليدي ديالي انا في التدريب ونحاول نزيد شي حاجه من عندي انا. شحال جلستي في انجلترا؟ بزاف ديال جلست في انجلترا 6 موا. كنت جلست في انجلترا 6 موا فورماسيون في ارسنال كنلعب كره ودازت لا فورماسيون مشيت جلست لعبت مع فريق ديال ارسنال. شنو الفئه؟ جونيور. عندك شي صور؟ لعبت عند اندي فالنتاينز. لو كوتش اندي فالنتاينز. عندي كيلكو فوتو دي تورنوا في ارسنال بحال هاد لا فوتو هادي كنا لعبنا ان تورنوا في انت اللي لابس الصفر ياك؟ ديال التشالنج هادي كونتر اتليتيكو مدريد. وي هذاك ارسنال ديال لونجلتير. هادي تورنوا كتجي فان سيزون اللي كنت لعبتها معاهم. دونك ما نقدرش نلعب لا ليغ، ما كنتش كنلعب لا ليغ، كنت كندير دي زونطرينمون دي ماتش اميكو اي سي دي تورنوا جو بارتيسيب. في لا ليغ ما لعبتش لحقاش كان خصني في الفيزا ورك بيرميت لا بيرميسيون دو ترافاي. دونك جي با لا بيرميسيون دو ترافاي دونك جو بو با جوي. نتوما الكره كيعتبروها بحال خدمه. كاين ما عندكش لا بيرميسيون دو ترافاي ما تقدرش تلعب لا ليغ. ما كنتيش قانوني ما ترياش في هذا ما تلعبش قانوني تما. دونك لعبت معاهم لي ماتش اميكو، لعبت معاهم لو تورنوا جيتي بيان مي مالوغوزمون كان خصني نرجع لان الفيزا ديالي تقاضى ولو كلوب ما يقدر يقبل شي لعابه الا الا كان عندهم الباسبور اوروبيان. وعلاش ما استمريتيش كلاعب وانت ربما كانت عندك امكانيات كبيره باش تكون لاعب؟ من بين الحوايج اللي ما كنت كنجوني دي اصابات بزاف دي بليسيور دو طون طون كانوا كنت في ديك لو بليسيور كنت بحال دابا لونتورس شوفي كان جاتني لونتورس 3 دوغري. دونك جلست فيها شي 3 موا. في داك 3 موا قرات التدريب. دونك جو مو سوي انتريسي ان بو الكوتشين. ما ضيعتيش انت داك جو مو سوي انتريسي ان بو الكوتشين و ميم طون كنت كنرجع نلعب كره عاوتاني جو مو سوي بليسي خصني نرجع عاوتاني ندرب. دونك بقات هنا وهنا. الاصابات هي اللي منعتك انك تستمر كلاعب. ولكن دابا الحمد لله دابا كنقدر دابا كنلعب كره او ميم طون كندرب. كنلعب في فريق الرجاء ان شاء الله. كنت عند الوالي في ليكيب جونيور. دابا غندوزو للاسبوار. انت دابا مع فريق الرجاء دابا؟ كلاعب. كلاعب. و ميم طون تدرب كلاعب في المدرسه ديال و ميم طون كندرب في مدرسه ارسنال. واش ملي رجعتي من انجلترا ما عاودتيش رجعتي مره اخرى؟ مشيت لانجلترا باش نجيب ليفل 1 ان شاء الله. كنطمح باش نمشي نجيب ليفل 2 هو دوزيام دوغري اللي وريتينا هو هذاك ليفل 1 هو الدوغري. ودابا انت تطمح شنو هو سميتو المقابل ديالو هنا في المغرب هذا؟ ليكيفالون تقريبا هنا واش البي سي يقدر يكون سي. يقدر يكون سي. ليكيفالون ديالو حسب داكشي اللي قرينا. وحيت جيت هنا دوزت لا ليسونس دي juste pour avoir un opinion على le football marocain. جيت دوزت لا ليسونس دي باش نشوف داكشي كومون سا سباس اي سا دون سي اون اكسبيريونس اوسي. كتاخذ منهم شحال خدينا منهم شحال من حاجه. دونك فاش جيت دوزت لا ليسونس دي درت ليكيفالون لقيت بان الليفل 1 كان فيه
بلوس دانفورماسيون على دابا ليسونس. انت الان حصلتي على الدي ديال الجامعه الملكيه المغربيه لكرة القدم. غنشوف جاك ساهل لانك ديجا ربما عندك ابجديه جاني ساهل، تعرفنا على مدربين ولاعبين تما، تعرفنا على اناس تما. الجامعه الملكيه l'attestation de participation grande. هذا الدي. هذا لا ليسونس دي. بغيت نمشي ندوز لا ليسونس سي ان شاء الله باش يلاه ندير الايكيفالون. غتمشي دوزو في انجلترا. غنمشي ندوز ليفل 2. ليفل 2 قلنا هو ان شاء الله المقابل ديالو هو السي. ليفل 2 غيكون المقابل ديالو هو بي. هو بي. فوالا. انت الان يمكن نعتبروك اصغر مدرب في المغرب. ما كاينش شي مدرب عندك الان 22 سنه. كلشي يستقبلني في وإلا قلتي للانسان انني مدرب راه ما يتيق. انا ما تيقتش صراحه. انا صراحه انا ما تيقتش، ولكن ملي شفت الوثائق ديالك والدبلومات، لان حنا ما تنتكلموش من فراغ، حنا نتكلموا بدبلومات. وريني شي دبلومات اخرين حصلتي عليهم من غير هذا الليفل 1. من غير ليفل 1 حصلت على الدبلوم ديال ايمرجنسي ورك شوب، صافي دير لورجونس الاسعافات الاوليه. الاسعافات الاوليه. وريني الاسعافات الاوليه. هو بالانجليزيه ترجمه the Safe Children Workshop. Ça veut dire Safe Children, ça veut dire Safe Children, ça veut dire garder les enfants من داك les blessures اللي كيطراو لهم في التيران. دونك دابا جي لا بيرميسيون لا بالي شي ان جوار بليسي كي بليسي نقدر ندير الاسعافات الاوليه. هذه في حالة الا ما كانش الطبيب مثلا. هذه سي لا بيرميسيون ديال عندك الحق انك تدخل ودير الاسعافات الاوليه. الان تشتغل مع مدرسه ارسنال. كيفاش تشوف المستوى ديال هذوك الاطفال الصغار اللي تقوم الان بالتدريب ديالهم؟ مدرسة أرسنال كتمشي على واحد. عطينا غدا تعريف ديال هذه المدرسة باش نعرفوها. هذه المدرسة تأسست في 2010 في المغرب. ياك كانوا عند المكان ديالها دابا كاينة في بوسيجور، كارتي دو فوت بوسيجور. كان عندها الفكرة تشحال دي برونش في بارتو الماروك. كاين البروبليم لانفراستركتور، ما كاينش البنية التحتية. دونك ما لقاوش فين كنا حالو بوسكورة، ولكن في بوسكورة موان ترونسبور مع كتعرف كازا الزحام. فوالا داك كاين الزحام في الطريق، دونك تجي صعيبة على لي بارون باش يوصلوا ولادهم حتى لبوسكورة ويرجعوهم للدار 3 فوا بار سومين غتجيهم قاصحة. هو أرسنال عنده واحد لا ميثود تسمى play the Arsenal way. Ça veut dire jouer le chemin d'Arsenal. لعب الطريق ديال أرسنال. الطريقة ديال أرسنال. إذا واش هاد الأطفال اللي تقوموا بالتدريب ديالهم مثلا إلا بان شي نجم واش ممكن يمشي لأرسنال مثلا يلعب مع الفريق الأول؟ كاين عندنا احتمالات ديال لي زونفون لي موان 7 ans. لي موان 7 ans نقدروا نشوفوا حيت لي موان 7 ans كاين عندهم واحد اوبورتونيتي باش انتيغريو ان كلوب ويتفورماو في داك لو كلوب. يقدر يديو الدري الصغير من هنا من المغرب، هو صغير يقدر يمشي يكمل، يقدر يمشي يدير يتيد فوت، يقدر يمشي يكمل في الاكاديمي دارسنال، ولكن بلا بيرميسيون ديال سي بارون بيان سور. نتوما الان شمن فين وصلتوا في هذه المدرسه؟ عندنا توت لي كاتيجوري. وصلتوا دابا للجونيور؟ عندنا توت لي كاتيجوري. عندنا
عندنا لي موان 50 لي بيبي. لي موان 50 حتى لي موان 18 موان 18 تالي موان دوك 18. لي جونيور. هذوك لي موان 18 هذوك هما ليكيب بروميير ديال ارسنال. وهاد ليكيب ما تمش اختيار شي لاعب منهم مشى لانجلترا لي مثلا. موان 18 كاين بزاف ديال اللعابه اللي انتيغراو دي جروب دي كلوب، ولكن ماشي ارسنال بالضبط. مشاو كاين اللي يلعب في بيركامب في لونجلتير، واحد كان مشى لعب مشاو في للفرق ديال دوزيام ديفيزيون دوزيام تخوازيام باش ياخذوا تجربه باش يبداو وتيكونوا معارين ربما. بالضبط. كاين عندنا واحد اللاعب اللي عنده دابا 15 كيلعب في ليسبوار ديال الوداد، سميتو اسامه سعيد لا اسامه الغوتي. اسامه الغوتي. شنو اسامه بوست الغوتي كيلعب اليي دروا. عند كاين انا كوم اكزومبل جاتني واحد لانفيتاسيون. انت فين تلعب دابا حاليا؟ كنلعب في الرجاء. مع فريق الرجاء. فريق الرجاء فريق الامل. فريق العمل. شكون تيتريني لكم في الامل؟ دابا كيتريني بينا في السيد الكاري. البكاري. السيد الكاري و فاش كنا تورنوا في الاكستيريور، لي تورنوا في لونجلتير، في البرتغال، في غال، في الويلز. لعبنا ان تورنوا في الويلز l'été dernier. عندك شي صور؟ كنا ربحنا التورنوا. وريني شي صور كنا من ربحنا هذا التورنوا مشيتو مع لارسنال. l'été dernier. كنا ربحنا التورنوا. السكر طيب. هيا تورنوا هادي في الويلز، بلاد الغال. ويلز انترناسيونال سوبر كاب فيستيفال. وغادي واش من الفريق هذا؟ هذا فريق ارسنال لي موان 18. موان 18. كما كتشوف الكابيتان ديكيب. انت هو الكابيتان. كنت أنا جيت الكابيتان. قرب شويه. انا هو الكابيتان ديكيب. يسحبوا ناس تنقولوا شي صوره اخرى. وفينا في الفريق هنا. انا هو هذا وي اكوتي ديريكتور دارسنال. قرب شويه فوالا سي بون مزيان. ياك هو هادي ليكيب ديالنا. عندي لا فوتو ديال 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 فاش توجنا باللقب ديال لو تورنوا. كيجي با لا فوتو فيزوال غير في التليفون. كانت تجربة مزيانة اللعابة المغاربة. اذا في انتظار باش تجيب لنا الصوره. هاهي لا فوتو. اذا هذه صوره فين؟ هادي صورة في الوالز في باش فزنا باللقب. نعم. هادي هاو انا هاز كاس يا لي زوت جوار. زيد سي بون. دونك كانت اون بون اكسبيريونس لينا كوم دي جوار. اون بون اكسبيريونس لي كوتش تا هما اللي كانوا معانا. لان شنو هو الطموح ديال ولاء؟ الطموح ديالي هو الفوتبول، دومين الفوتبول، سواء كوم كوتش سواء كوم جوار ان شاء الله. حيت تقدر دير لي دو. اغلبيه اللعابه ولاو دي كوتش من بعد. دونك الا كملت في الكره من بعد نقدر نعاود نرجع للكوتشين. الا كملت في الكوتشين رانا غادا في الكوتشين. نطرح لك واحد السؤال خارج على هذا الاطار. فريق الرجاء الرياضي واش غيدير البطوله هذا العام؟ إلا تعامل في جوج مباريات الاخرين باحترافيه. قال لي جوج المباريات. إلا تعامل في جوج مباريات الاخرين باحترافيه وكانت عندهم العزيمه ولا يقدروا يفوزوا باللقب. كلمه اخيره براء. كاينه خبره عندهم. انا شنو بغيت
انا شنو بغيت من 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 الشعب المغربي وهاد هاد لا جينيراسيون اللي قدي، هاد لي جون مروكان. واخا حيت انا لوكا ديالي ما كملتش في القرايه، جبت الباك ولكن ما كملتش في القرايه، مشيت درت شي حاجه اخرى. دونك راه ما كاينش غير، راه كاين دي شومان دون لا في، غير خصك تشد واحد وتمشي فيه ان شاء الله ويكون خير. ما يبقاوش غير جالسين وبيطاليين كما كنقولوا، يطلاش لو شوماج سود كما كنقولوا. دونك يحاولوا يلقاو شي حاجه، راه كاين ما يدار، ولكن غير خصهم هما باسكو عندنا لي جون ان بو باريسو هنا في المغرب. دونك ما كيبقاو غير جالسين هاكا شي كيدور شي دونك جيسبيغ يلقاو شي حاجه يديروها، لا سوا في التدريب سوا في الكره سوا اي دومين. برا كنت غتلتحق بشي فريق برتغالي، تحدثنا على هاد التجربه وعلاش ما تماتش هاد التجربه. انا كنت كنلعب في ارسنال، ياك وجاو دي ريكروتور اللي شافوني، كان ديجا واحد لو كوتش هضر لهم عليا، جاو لي ريكروتور شافوني. شنو البوست بعدا اللي تتلعب؟ ميليو اوفونسيف، ميليو فرونسي، ميليو ميليو غوش كنلعبو. دونك جاو دي ريكروتور اللي شافوني ما عجبتهم، داروا معايا بور باسي لي زيسي 3 سيمين في ماريتيمو في البرتغال. بروميير ديفيزيون. سي ان كلوب دو بروميير ديفيزيون ياك. وجاتني لانفيتاسيون، لحد الان كنحتفظ بالانفيتاسيون. نشوف لانفيتاسيون. l'invitation du club Maritimo de Madeira Football. فوالا هذا مكتوبه بالبرتغاليه. البرتغاليه كارتا كونفيتي، سا فو دير كارت دانفيتاسيون. كارت دانفيتاسيون عندي هنايا هوا، قرب شويه، عندي الباغا اجروندي زيد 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 زيد، قرب ماروكينو. قرب ليا شويه. فوالا البرا، حط لي اصبعك على السميه ديالك. فوالا سي بون. الباغا اجروندي. اجروندي عندنا لا سيناتور ديال البريزيدون دو كلوب. الديريكتور دو وي. وصلتني الانفيتاسيون. كنت بحال دابا ارسنال، غير كنوصل الانفيتاسيون داكشي خص تشهر، داكشي يعرفوها الناس وداروها عندوها في باغ انترنيت، فيسبوك، في لي جورنو داكشي ياك. ما عرفتش انا واش هادشي حقيقه ولا كنت لاغد ليه في ان ماتش، قرات ليا لونطور شوفي، تعطلت على باش تلتحق بهم. دابا انا كنت غادي نمشي ندوموندي الفيزا بلانفيتاسيون. مشيت للكونسولا بورتوغال، دخلت عندهم مورا شهرين، حتى درت لا كينيزيوثيرابي وداكشي تبريتي. وجدت راسي. مشيت عندهم قلت لهم فوالا لانفيتاسيون. هما يشوفوا قالوا لي il nous faut une invitation accompagnée des dates de séjour. دونك ما تقدرش تمشي غير هكاك، خصنا une invitation accompagnée des dates باش نعرف فوقاش غتمشي وفوقاش غترجع. بون قلت لهم راه ها لانفيتاسيون دو كلوب، ها لي بابي اللي درتو لي نجيبهم. قالوا لي سير تردو عليك. مشيت دازو شي 2 سيمين، جو في دي زونطرينمون، شوي بري. مشيت عندهم لومباساد، كندخل كنلقى فيزا غوفي. خير في المختار والله. علاش؟ حيت قال لك à cause de la date de séjour. L'invitation doit être accompagnée de date de séjour. ما كايناش لي دات دو سيجور، دونك ما تقدرش انت تمشي جاتك لانفيتاسيون هادي شهرين وانت يلاه مشيتي دوموندي الفيزا، دونك ما نقدروش نعطيوك الفيزا. براء الجروندي خير فيما اختار والله. الان انت في المغرب وانت الحمد لله تكمل المسيره ديالك كمدرب. براء الجروندي اصغر مدرب في المغرب، كنت مع الميادين وام. شكرا لك. شكرا للقناه ديالكم الموقع. ميرسي بوكو.